السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من ولاية ساوث كارولاينا بالولايات المتحدة الأمريكية، وهو المكان اللي انولدت فيه بطلة القصة إليزابيث شوف. تاريخ 3 أكتوبر عام 1991 عاشت إليزابيث مع أبوها دانيال وأمها مادلين وأخوها دوني اللي كان أصغر منها بسنتين ببيت قريب من الغابة ببلدة اسمها لوغوف. حياة العائلة كانت بسيطة وحلوة، وعلاقة إليزابيث كانت قوية مع كل أفراد عائلتها، وخصوصا أخوها دوني كان أخوها وصديق طفولتها. كبرت إليزابيث وصار عمرها 14 سنة، وكانت بنت ذكية ولطيفة، وهالشي خلاها محبوبة من كل زملائها بالمدرسة. أبو إليزابيث وأمها كانوا يقضوا معظم وقتهم بالشغل ويرجعوا بوقت متأخر، لهيك كانت إليزابيث ترجع على البيت بباص المدرسة اللي كان يوصلها لمكان قريب من البيت، وتكمل مشي هي ورفقاتها اللي كانوا يمشوا معها لقدام باب البيت ويكملوا على بيوتهم. بيوم من الأيام تحديدا ب 6 سبتمبر عام 2006 نزلت إليزابيث من باص المدرسة هي ورفيقها ورفيقتها، ومشت معهم باتجاه البيت مثل العادة. اجت سيارة توصل رفيقها، وعرض عليها وعلى رفيقتها يطلعوا بالسيارة ليوصلوهم. رفيقة إليزابيث طلعت معهم لأنه بيتها كان بعيد، أما إليزابيث ما طلعت لأنه بيتها كان قريب وبينها وبينه مسافة 60 متر بس، فمو محرزة تطلع. مشيت السيارة وبقيت إليزابيث لحالها. بعد ما مشيت السيارة بلحظات نادى شرطي كان واقف بين الشجر لإليزابيث، وقال لها أنا من شرطة المنطقة، قربي شوي بدي أسألك سؤال. قربت لعنده، أشر بإصبعته باتجاه بيتها وقال لها هداك بيتكم صح؟ قالت له إيه. قالها للأسف أنتي رهن الاعتقال، وقرب عليها وحط لها القيود بإيديها. قالت له ليش شوفي؟ قالها لقينا عدد من نباتات الماريجوانا مزروعة قدام بيتكم. قالت له مستحيل، أكيد في شي غلط، نحن مو زارعين شي قدام بيتنا. قالها لا ما في غلط، قبل شوي كنت أنا وباقي عناصر الشرطة ببيتكم وألقينا القبض على أخوكي، وهلأ دورك. وللأسف ما في قدامك حل إلا أنك تجي معي للاستجواب. وحط لها سلسلة شكلها غريب حول رقبتها، وقالها أنه هالسلسلة عبارة عن قنبلة ورح تنفجر لو حاولتي تهربي أو حاولتي تفكيها. كانت إليزابيث مصدومة من اللي عم يصير، بس استسلمت للأمر الواقع ومشيت مع الشرطي لأنها كانت خايفة، خصوصا أنه كان حامل بإيده مسدس وعصا كهربائية. أخذها الشرطي على وسط الغابة وصار يدور فيها، وكل مرة تسأله وين آخذني كان يجاوبها آخذك لحتى أحقق معك. على الطريق صار يسألها أسئلة، شو اسمك؟ كم عمرك؟ وهي تجاوبه. بعدين صار يسألها أسئلة غريبة، معك موبايل؟ قالت له لا. سألها أنتي عذراء؟ هزت إليزابيث براسها أنه إيه، وهي مصدومة من السؤال. كانت إليزابيث مستغربة من الأسئلة، بس مو طالع بإيدها تعمل شي إلا أنها تجاوب. بعد ساعة كاملة من المشي قالت له بس فهمني شو عم يصير. قال لها أنا مو شرطي، أنا خاطفك، هي كل القصة، وإذا حاولتي تعملي شي رح فجر القنبلة على رقبتك أو رح أقتلك بالمسدس اللي معي، بس أنتي ما رح تحاولي تهربي لأنه واضح عليكي إنك بنت ذكية. عرفت إليزابيث حجم المصيبة اللي وقعت فيها، وحاولت تتصرف بذكاء، وفكرت إنه الشي الوحيد اللي بتقدر تعمله حاليا إنها تترك أثر لتسهل البحث عنها، ورمت فردة حذائها بالأرض وكملت مشي معه. بعد شوي وقف الخاطف بمكان وسط الغابة، وفتح باب صغير مخفي بين وراء الشجر، وهالباب بيوصل لأبو مخفي تحت الأرض، وفي سلم بيوصل لتحت. فك القيود عن إيدين إليزابيث وطلب منها تنزل للأبو. ما كان قدام إليزابيث حل إلا أنها تنزل. نزل هو وراها وسكر الباب. كان الأبو مخفي تحت الأرض بطريقة محكمة، وبابه مغطى بورق الشجر، لدرجة بعد ما يتسكر الباب ما حدا برا ممكن يلاحظ أنه هون في أبو، حتى لو مر من فوقه. من الداخل مساحة الأبو 4.5 متر مربع، وارتفاعه 1.83 سنتي، وكان بارد ورطب وكله وحل. شافت إليزابيث بهالمساحة الصغيرة لما نزلت مستلزمات وأشياء كتيرة، أنوار بتشتغل على البطاريات، تلفزيون صغير كمان بيشتغل على البطاريات، معلبات وأشياء تانية للأكل، غاز للطبخ، شوية أواني. كمان كان في دورة مياه متخلفة حسب وصف إليزابيث، مكونة من كرسي بلاستيكي مشقوق من النص وتحته دلو. فهمت إليزابيث من هالتجهيزات كلها إنه فترة قعدتها بهالأبو الموحش ما رح تكون قصيرة. ربط الخاطف إليزابيث بسلسلة من رقبتها وثبتها بالسقف واعتدى عليها.
طبعا هي كانت بحالة نفسية مأساوية وصارت تبكي. كانت راجعة على البيت بأمان الله، وفجأة لقيت حالها محبوسة بحفرة تحت الأرض، هي ورجال واضح إنه مريض نفسي. قالها الخاطف: نصيحة إنك ما تبكي، لأنك كل ما بكيتي أكتر رح أذيكي أكتر. وهددها بأنه المنطقة حول الأبو مليانة ألغام هو زارعها، يعني إذا حاولت تهرب رح ينفجر فيها لغم من هالألغام، وإذا قدرت تتجاوز هالألغام رح ينتقم منها بقتل أخوها دوني. وقالها كمان إنه إذا صار والشرطة قدروا يوصلوا لمكانهم الأبو رح ينفجر، لأنه مجهزه بقنابل حواليه رح تنسفه كله ويموتوا كلهم، هو وياها والشرطة. خلال هالوقت اتصلت مادلين أم إليزابيث على البيت مثل العادة لتطمن على أولادها. رد عليها دوني وقالها إنه إليزابيث ما رجعت. طلبت منه يطلع لبداية الشارع يلقي نظرة بلكي هي ورفقاتها. طلع وما لقى أحدا. خافت مادلين واتصلت برفقات إليزابيث اللي بترجع معهم بالعادة، وخبروها إنهم تركوها قبل البيت ب60 متر بس. قرروا أهل إليزابيث يخبروا الشرطة. بالبداية الشرطة ما أخذوا الموضوع على محمل الجد، توقعوا إنه إليزابيث هاربة بسبب مشاكل بينها وبين أهلها، مثل معظم حالات اختفاء المراهقين المفاجئة، وقالوا لهم لازم ننتظر لحتى يمر 48 ساعة كاملة على الاختفاء لحتى نقدر ناخد إجراء. بس الأم كانت مصرة إنه بنتها مستحيل تترك البيت وتهرب، خصوصا إنها مو أخذة معها شي من أغراضها. بدوا رجال الشرطة عمليات البحث بالمنطقة القريبة من بيت إليزابيث، واستعانوا بالكلاب البوليسية وما قدروا يلاقوا لها أي أثر. أهل إليزابيث والجيران كمان طلعوا يدوروا وبدون أي فائدة، كأنه الأرض انشقت وبلعتها. تاني يوم وزعوا أهل إليزابيث ورفقاتها منشورات فيها صور إليزابيث على الناس بالشوارع، وانتشر خبر اختفائها بين سكان البلدة، وتطوع عدد كبير من الناس اللي ما بيعرفوا إليزابيث أو أهلها للبحث عنها. انتشروا المتطوعين بالأماكن القريبة، ومن ضمن هالأماكن الغابة. مروا المتطوعين من فوق الأبو، وسمعت إليزابيث والخاطف صوتهم. قرب الخاطف لعند إليزابيث ووجه المسدس باتجاه راسها، وقال لها إذا طالعتي صوت رح أقتلك. وهددها كمان وقال لها إنه القنابل اللي محيطة بالأبو رح تنفجر إذا عرفوا مكانها. سكتت إليزابيث وما قدرت تعمل شي، مع إنه المتطوعين كانوا كتير قراب ما قدروا يكتشفوا الأبو لأنه كان مخفي تحت وراء الشجر، وكانوا مجرد أشخاص عاديين مو عناصر مدربة. باليوم الرابع من اختفاء إليزابيث انتشرت صورها بكل البلدة، وتفاعلوا وسائل الإعلام مع قصة اختفائها، وطلعوا أبوها وأمها بأكثر من مقابلة تلفزيونية. وجهوا رسالة لإليزابيث إذا كانت عم تسمعهم إنه هن بحبوها وبدهم إياها ترجع إذا كانت مختفية بإرادتها، ووجهوا رسالة لخاطفها إذا كانت مخطوفة، وتوسلوا إله إنه ما يأذيها. إليزابيث والخاطف شافوا الأخبار على التلفزيون، بس شو الفائدة؟ لا إليزابيث قدرانة ترجع ولا الخاطف رح يطالعها. بعد كم ساعة طلعت طائرات الهليكوبتر عملت مسح بالكاميرات الحرارية للمنطقة، وهالشي كان كفيل باكتشاف وجود إليزابيث والخاطف حتى وهن تحت الأرض، لولا أنه الخاطف كان آخذ احتياطاته. لما سمع صوت الطائرة غطى حاله هو وإليزابيث بورق ألمنيوم كان مجهزه خصيصا لهاللحظة، لأنه الألمنيوم بيحجب الأشعة تحت الحمراء وبيمنع الكاميرات الحرارية من اكتشاف مكانهم. لما صار اليوم الخامس اقتنعت إليزابيث أنه خلاص مستحيل حدا يقدر يوصل لها، وحتى لو وصلوا لها راح تكون نهاية حياتها. كان واضح إلها أنه الخاطف حاسب كل شيء، لهيك قررت أنها تنقذ نفسها بنفسها. قررت أنها تتبع أسلوب التقرب من الخاطف لحتى يوثق فيها ويمنحها حرية أكتر لحتى تقدر تهرب. صارت تتقرب منه، تحكي معه بالمواضيع اللي بتهمه، بدت تسأله أسئلة تحسسه أنها مهتمة فيه، وهو بدأ يفضفض وحكى لها قصته. الخاطف اسمه فينسان فيليو، من مواليد 15 ديسمبر 1969. أبوه مات لما كان صغير وأمه تزوجت، وعاش حياة طبيعية مع أمه وزوجها. وحسب كلامه قال إنه نشأ بفترة الثمانينات على أفلام رامبو والهوس بالفنون القتالية، ولما كبر اشتغل عامل بناء. سألته إليزابيث ليش عايش هون بهالحفرة؟ قالها إنه كان عنده زوجة كان يحبها، وكتر ما كان يحبها كان ينادي لها باسم حبة الفول السوداني كاسم دلع. ما بعرف وين الدلع بهيك اسم، بس المهم هي كمان كانت تحبه ومتيمة فيه. بس فجأة بين يوم وليلة وبدون أي سبب قررت إنها تأذيه، وصارت تنشر الأكاذيب عنه وتقول إنه عم يعتدي عليها، لدرجة إنه صار مطلوب للشرطة واضطر يهرب.
وقرر إنه ينتقم من زوجته. لهيك استفاد من خبرته كعامل بناء وبنى هالأبو تحت الأرض خلال عدة أسابيع مشان يجيبها يحبسها فيه ويتلذذ بتعذيبها. بس اللي صار إنه السلطات أخذوها على ولاية تانية لحمايتها منه، وخطته فشلت. لهيك قرر يفكر بخطة بديلة، وهي إنه يختطف أي بنت تانية، وكانت إليزابيث هي البنت التانية. صارت إليزابيث تساير فينسن بالكلام وتقول له إنه معك حق وإنت مظلوم. مو بس هيك، قالت له إنه هي مبسوطة إنها معه وخايفة يجي اليوم اللي تتركه فيه لأنها حابة تعيش كل حياتها معه. قدرت إليزابيث بملامحها البريئة إنها تخدع خاطفها، وأوهمته إنها بتحبه، وهو صدق حاله، وتحسنت معاملته إلها بشكل كبير على اعتبار إنها صارت حبيبته. ضلت إليزابيث تعيد الكلام وتمثل عليه إنها بتحبه لحد ما صار يوثق فيها أكتر وأكتر. فينسن حب إليزابيث عن جد، وحس حاله إنه محظوظ لأنه اختطفها من بين كل البنات. صاروا يخططوا سوا شو بدهم يعملوا لما الشرطة يوقفوا بحث عن إليزابيث، وفكروا بخطة إنهم يهربوا لولاية تانية ويعيشوا هنيك مع بعض ويتزوجوا. خططوا كمان إنهم رح يألفوا كتاب مع بعض ويربحوا منه مبالغ كبيرة يعيشوا منها. بدأ فينسن يوثق بإليزابيث وفك السلسلة عن رقبتها، وصار عندها حرية كاملة بالحركة داخل الأبو. مو بس هيك، طلع هو وياها لفوق عبوا مياه من نهر قريب وغيروا جو. استغلت إليزابيث هالفرصة وحاولت تترك أي أثر إلها، بلكي الشرطة بيعرفوا إنها قريبة، وتركت خصل من شعرها بالأرض. بمرة من المرات كان فينسن عم يلعب بالمسدس، قالت له إليزابيث علمني كيف بيستخدمه، ومن كتر ما كان واثق فيها ثقة عمياء علمها كيف تستخدم المسدس. بنفس اليوم انتظرت لحتى نام، ووجهت المسدس لراسه وضغطت على الزناد، بس لسوء الحظ المسدس تعطل وما عاد اشتغل. خافت انها تحاول فيه ليشتغل ويحس عليها فينسن، وكمان كانت مرعوبة من فكرة انها تقتل، فقررت انها تستسلم وترجع المسدس لمكانه وتفكر بحل تاني. وثق فينسن بإليزابيث لدرجة انه صار يستخدم موبايله قدامها، مع انه كان خافي عنها من لما اختطفها. لما عرفت إليزابيث انه معه موبايل فكرت بشي طريقة تاخده منه وتخبر اهلها انها مخطوفة. باليوم السابع من الاختطاف انتظرت إليزابيث فينسن لحتى نام، واخدت الموبايل وحاولت تبعت رسالة لأمها، بس ما نجح الإرسال بسبب عدم وصول الشبكة لداخل الأبو. صحي فينسن فجأة وكان الموبايل بإيد إليزابيث، وسألها شو عم تعملي. تصرفت بشكل طبيعي وقالت له انها كانت حاسة بملل، واخدت الموبايل لحتى تلعب لعبة الثعبان وتتسلى شوي. هو صدقها لانه كان مفكرها بتحبه عن جد، وما خاف من انها تكون بعتت شي لانه بيعرف انه التغطية ما بتوصل لجوا الابو، لهيك سمح لها تلعب بالموبايل. حاولت إليزابيث ترسل لأهلها بأكثر من يوم، وكل مرة كان يفشل الإرسال. آخر شي فكرت انها تروح لعند باب الابو وتفتحه شوي لعل وعسى الرسالة تنبعث. كانت مخاطرة كبيرة من إليزابيث، لأنه إذا حس عليها فينسن رح يعرف إنها عم تمثل عليه، واحتمال كبير يقتلها. استجمعت قوتها وراحت فتحت الباب شوي شوي، بس للأسف كمان ما بعتت الرسالة. بهذا الوقت كان مارق أكتر من أسبوع على اختفاء إليزابيث، وكانوا أهلها شبه فاقدين الأمل إنها تكون عايشة. بالحقيقة وعكس ما فكرت إليزابيث، الرسالة انبعتت لأمها. صحيت أمها تاني يوم وقرأت رسالة من رقم غريب. كان مكتوب بالرسالة: أهلا أمي، أنا ليزي، أنا في حفرة بالأرض بالقرب من مكان الشاحنات الكبيرة، اتصلي بالشرطة وأكونوا حريصين، فلديه قنابل مخفية. فرحت أم إليزابيث إنه بنتها عايشة، وخبرت زوجها وراحوا على مركز الشرطة، بس الشرطة ما كتير اهتموا بالموضوع. قالوا لهم إنه احتمال كبير تكون الرسالة مزحة، وبعتها شخص عم يتسلى ويلعب بأعصابكم. بس أم إليزابيث أكدت لهم إنه هاد أسلوب بنتها بالكلام، خصوصا إنها مسمية حالها بالرسالة ليزي. نحط الرقم اللي أرسلت منه إليزابيث الرسالة تحت المراقبة، وبعد كم ساعة رصدوا مكالمة بين الخاطف وبين صديقها إله كانت تساعده وتجيب له الأكل لمكان قريب من الأبو، وقدروا يعرفوا إنه الخاطف هو فينسون فيليو الهارب من الشرطة، وتأكدوا إنه الرسالة اللي وصلت لأم إليزابيث مو مزحة. قرروا الشرطة يعملوا مغامرة بأنهم يخبروا وسائل الإعلام بالرسالة اللي أرسلتها إليزابيث لأمها، ويعرضوا صور فينسون ليوصلوا له رسالة إنهم عرفوا إنه هو الخاطف وصاروا قريبين منه، مع إنه هالشي كان في مخاطرة كبيرة على حياة إليزابيث.
وفعلا عرضت القنوات الإخبارية الرسالة اللي أرسلتها إليزابيث لأمها، وعرضوا صور الخاطف، وشافوا فينسون وإليزابيث الخبر. جان فينسون لما عرف إنه إليزابيث أرسلت رسالة لأمها، بهي اللحظة أدركت إليزابيث إنها وقعت بمشكلة كبيرة. كيف بدها تقنعه إنه هي ما بعتت الرسالة، وإنها ما خانته، وإنها بتحبه وبدها تبقى معه؟ صارت تبكي وتقله ما بعت شي، أنا بحبك وبدي أبقى معك، ليش لا أعمل هيك؟ يمكن الشرطة عملوا هالكذبة لحتى يخوفوك. وكالعادة كانت إليزابيث ممثلة بارعة، وقدرت تقنع فينسون إنه هي ما دخلها. خاف فينسون وما عاد عرف شو بده يسوي، وبما إنه صار يوثق بإليزابيث ثقة عمياء سألها: شو بتنصحيني أعمل؟ تتوقعي إنهم غالبا ما راح يقدروا يعرفوا وين أنا، بتنصحيني أبقى هون معك، ولا بتتوقعي إنهم صاروا قراب وبتنصحيني أهرب قبل ما يوصلوا؟ قالت له إليزابيث: لا حبيبي، لازم تهرب مشان ما يجوا يمسكوك، وأنا ما بدي إياك تقضي باقي حياتك بالسجن، بدي أعيش معك. روح أنت وأنا رح استناك هون، وأنت بس يروح الخطر ترجع بتاخدني. اقتنع فينسون بكلام إليزابيث وودعها وهرب بنص الليل. تاني يوم الصبح فتحت إليزابيث باب الأبو وطلعت، بس ضلت عند الباب لأنها كانت خايفة من الألغام اللي كانت محيطة بالأبو حسب ما أوهمها فينسون. صارت تنادي بأعلى صوتها على أمل حدا يسمعها، ومن حسن حظها إنه رجال الشرطة كانوا عم يدوروا عليها بمكان قريب، وسمعوا صوتها وإجوا لعندها. لما شافت إليزابيث الشرطة صارت تبكي من الفرح، لأنها خلصت من هالكابوس اللي ضلت فيه 10 أيام كاملين. ساعدوها رجال الشرطة وأخذوها على المشفى، وهنيك شافت إليزابيث أهلها أخيرا. كانت إليزابيث لساتها خايفة، لهيك خبرت أهلها أنها ما بدها ترجع على البيت قبل ما يلقوا القبض على فينسون، لأنها خايفة يرجع وينتقم منها. وخبرتهم كمان أنه فينسون مهددها بقتل أخوها دوني، لهيك لازم يديروا بالهم عليه. خلصت إليزابيث علاج بالمشفى وقررت تتخبى ببيت جدها من كتر ما كانت خايفة. بهالأثناء كان فينسون عم يحاول يلاقي طريقة يهرب فيها لولاية تانية، وقرر إنه يسرق سيارة يهرب فيها. راح لقدام مطعم بيتزا بالمنطقة وهدد بالسكين كانت مع بنتها الصغيرة، وطلب منها مفاتيح سيارتها. عطته المفاتيح وركب السيارة ومشي. اتصلت هي بالشرطة وبلغت عنه، وقدروا يلقوا القبض عليه بنفس اليوم. كان في عند فينسون أسرار كتيرة عن حياته، لهيك حب يستغل هالأسرار بأنه يعمل كتاب ويستفيد منه ماديا وهو بالسجن. كتب 220 صفحة من هالكتاب بالفترة اللي كانت بعد إلقاء القبض عليه وقبل محاكمته. الكتاب كان أشبه باعترافات، وكان كاتب فيه عن الجرائم والأشياء البشعة اللي ساواها بحياته، ومن ضمنها شو عمل بإليزابيث طول فترة الاختطاف. ومع هيك بمقابلة تلفزيونية قبل الحكم عليه حاول يبرئ حاله من التهمة، وقال: كان بإمكان إليزابيث ترجع على البيت بأي وقت، بس قعدتها معي كانت بمثابة إجازة بالنسبة إلها، لأن كنا عم نقضي وقت حلو مع بعض. نفس هالكلام حكاه محامي فينسون بالمحكمة، ولما سألوه عن الكلام اللي مكتوب بالكتاب قال لهم إنه هالكتاب مجرد قصص خيالية. كانت إليزابيث وأهلها عم يحضروا المحاكمة، وكانت مبسوطة كيف شايفته ضعيف ومو قدران يعمل شي، وبنفس الوقت زعلانة على اللي صار فيها. مو بس إليزابيث حضرت المحاكمة، حضرتها كمان أمبر. مين أمبر؟ أمبر هي اللي كان يدلعها فينسون بحبة الفول السوداني. حبة الفول السوداني ما طلعت زوجة فينسون مثل ما حكى لإليزابيث، طلعت بنت صديقته اللي كانت تساعده. البنت بعمر إليزابيث، وكان فينسون عايش مع أمها بالبيت من لما كانت صغيرة، وكان يعتدي عليها من لما كان عمرها 12 سنة. كمان كان يهددها إنها ما تحكي، وكانت تخاف منه. بس آخر شي تشجعت وحكت لمدرستها، والمدرسة ساعدتها وخبرت الشرطة، ومن يومها فينسون صار مطلوب للعدالة وهرب، والبنت بعتوها لولاية تانية ليحموها منه. آخر شي وبعد عدة جلسات اعترف فينسون بكل الجرائم اللي عملها، وبأنه كل الكلام اللي كتبه بالكتاب صار بالفعل. وبمحاولة منه لتخفيف الحكم عليه اعتذر من إليزابيث بالمحكمة، وقال إنه ما في أي كلام ممكن يعوضها هي وعائلتها عن الأذى اللي تسبب لهم فيه. بيقول فينسون بالاعتذار: بتمنى إنه إليزابيث تكون قادرة تسامحني، لأني مستحيل أقدر سامح حالي. طبعا كان عم يقرأ الكلام من ورقة، وواضح إنه المحامي فهمه يقول هيك. 19 سبتمبر عام 2007 انحكم على فينسون بالسجن لمدة 421 سنة، مع عدم إمكانية إطلاق السراح المشروط.
وهالرقم هو مجموع العقوبات عن 17 جريمة مختلفة. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والشير واشتركوا بالقناة لتوصلكم الفيديوهات الجديدة. دعمكم مهم إلنا لحتى نقدر نستمر. موعدنا الخميس القادم إن شاء الله الساعة 8 المساء. سلام.